السلام عليكم الناس التكنيسيان سبيسياليزي في الكوميرس دوزيام اني. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نشرح لكم الموديول ديال الاي كوميرس. تقريبا لا بليبار ديال لي زيتيديون ولا لي ستاجير اللي في الاو اف بي بي تي تلقاو فيه واحد بروبليماتيك اللي حقاش هو صغير بزاف وتعطيونا داك البوليكوب تجي ديفيسيل ان تفهموا. دونك اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نعطيكم واحد الريزومي صغيره بزاف عليه فيها النقاط المهمين. بسم الله وعلى بركه الله غادي نبداو. اول حاجه غادي خصنا نعرفوا شنو هو الاي كوميرس. الاي كوميرس هو le commerce électronique ou vente en ligne destinée à l'échange de biens ou services entre deux entités sur le réseau informatique. D'accord. كوميرس الكترونيك او التجاره الالكترونيه كيتعتمد على ليشانج ديال البيان او سيرفي ديال الخدمه اولا ديال البرودوي باغ لي ريزو انفورماتيك. ما كيكونش ريال، كيكون توجور باغ لي ريزو انفورماتيك. دونك اول حاجه غادي نشوفوها هي لي زافير الكترونيك لي فورم دو اي كوميرس. دونك واحد الحاجه بغيت نشير ليها ان لا بلوبار ديال لي كيسيون تيتحطوا هكا. انا تنعطي دابا لي زيتاب المهمين في الاي كوميرس. لي فورم دو اي كوميرس: B2B, B2C, B2G, B2E, C2C, d'accord. B2B, business to business, business to customer, business to government, business to employer, customer to customer, consommateur to consommateur, d'accord. Donc غادي ندوزو les modèles d'affaires en commerce électronique ou e-commerce. اول حاجه كنشوفوها هي الكتالوج، لون كان لا chaîne de valeur, la communauté d'échange, le central d'achat et le central d'offre. اول حاجه غادي ندوزو ليها ان شاء الله وغادي نطرقوا ليها وغادي نشرحوها مزيان هي le catalogue en commerce électronique, celui qui est le plus fréquent rencontré. D'accord. Par exemple حنا دابا لو بغينا ناخذوا دي برودوي كوسميتيك ولا شي حاجه تندخلوا للسيت مثلا ايفروشي ولا اوريفلام ولا ماي واي، تندخلوا تلقاو الكتالوج الكترونيك. داكوغ. كاين لون كان اون في لا فاسيليتي ليشانج اون طون ريال انتر اشتور اي فوندور. هاد لون كان كيسهل المبادلات في الوقت الحقيقي بين البائع والمشتري، كيدير واحد لا فاسيليتي ديشانج. لا شين دو فالور. لا شين دو فالور هي واحد المجموعه ديال الاعمال الملتمه لتحقيق منتج ذو قيمه عاليه. un regroupement d'entreprises qui concernent pour réaliser un produit à grande valeur ajoutée. La communauté d'échange permet l'échange de biens et services sans présence de monnaie d'échange. كتمكن من مبادلات في البرودوي ou services sans la présence de monnaie d'échange، بدون حضور العملة المالية أو عملة المبادلات. Centrale d'achat pour regroupement de plusieurs commerçants, ce qui permet d'avoir un pouvoir de négociation plus grand. D'accord. Donc centrale d'achat هو واحد regroupement de plusieurs commerçants، واحد المجموعات ديال بزاف ديال لي كوميرسون اللي كيعطينا واحد البوفوار دو نيغوسياسيون plus grande. Les centrales d'offres se spécialisant soit verticalement selon industrie ou marché spécifique. كاين فيه deux types: centrales d'offres sectoriales et multisectoriales. كاين centrales d'offres horizontales. centrales d'offres sectoriales et multisectoriales ça veut dire عرض قطاعي مركزي ومتعدد القطاعات. centrales d'offres horizontales ça veut dire عرض مركزي افقي. ان شاء الله وبحول الله في الفيديو اللي جايين غادي نكمل لكم الاي كوميرس. هذه لا بارتي، هذه الريزومي الاولى فيه، باقي فيه الريزومي الثانيه ديال لا بارتي الثانيه ديالو. ان شاء الله ما فهمتوش شي حاجه، عندكم شي تساؤلات، عندكم شي كيسيون ما فهمتوش، سبسكرايب شير القناه ديالي، ابوني باش يبقاو وصلكم ديما الجديد ديالي. عندكم شي سؤال، عندكم شي تعليق، شي حاجه خليوها لي لتحت ان شاء الله. وعندكم شي اكزرسيس في الاي كوميرس ما فهمتوش خليوه لي ان شاء الله في لي كومونتير وغادي نجاوبكم عليه. وشكرا بزاف.